خبز الزرع، بصح ما عنديش دهن البقرة، الدهن البقرة. انا نشوف في قلبي واحد الصوالح اليوم تاعي نبقى نتوحد في المشطه، بصح فيها عندي 10 ايام صيام، ماشي تنهبل يا البنات. شنو صار هاري؟ راه يغلي لاتاي، وغادي ندير لاتاي النعناع. نموت على لاتاي، على بالك النعناع يغلى في المشطه. لو نجي نعيش معاك ام زهير اختي مرحبا بك. وزهير ولدك وين ديريه؟ ها وحيدي وزهير الحكومة تعطيك دار. ها وحيدي وزهير، جيبي زهير وديري دار ونجي عندك ونجي عندك. ام زهير جيبي زهير ولدك ورواحي، وربي ان شاء الله يفرج عليك، ما تخميش. ايه يا بنيتي، كنت نهضر مع وحده صاحبتي كي وجوهكم الزينة، قلبها زين كيما وجوهكم صحاباتي الزينات. هيا قلت لها شتي لو كان ربي قدرنا نديروا لوليداتنا اللي ما داروهناش حنا والدينا. شوفي الناس ما شاء الله كي عندهم في العقل كيما وجوهكم، واحد يكاكي واحد، والله يلاقينا بالناس اللي كيفنا ولا خير منا، قولوا امين. كنت نهضر غلا لاتاي غادي نقيس النعناع. ايا كنت نهضر، شوفوا الناس كي وين تخمم وعقلهم وين راه، سبحان الله. ايا قلت لها شتي كان ربي يعطيني ندير اللي ما داروهليش والديا نديره لولادي. قالوا لي يا ودي خمي على روحك، انتي هما ولادك راهم سالكين في الدنيا. وانا داني عقلي بعيد وقلت كيفاه؟ قالت لي كيما هكا البنت. وانا يا ماذا بيا فرحتني في واحد الحاجة، رفعتني دارت لي حق، طلعتني في السما قعدتني. وانا قلت لها كيفاش ولادي راهم سالكين؟ يا ربي امين، هنيتيني فرحتيني، l'avenir تاع ولادي سالكين. شوفي والله العلي العظيم l'avenir تاع ولادي راهم سالكين. كنتي خمي على روحك انتي، لا ديري عمرك انتي ولا عقايبك، هما ولادك راهم سالكين. وانا قلت لها كيفاه؟ وهي قالت لي انتي جيتي غير البارح وعطاوك دار ورفدوك وراكي في السما، ولادك ولاد هنا، هي من غدوه تتلف لهم يعطوهم دويره ويعطوهم ويعيشوا la vida. خمي على روحك. وانا نطقت لها وقلت لها والله غير عندك الصح. وانا رديت روحي، انا غيبت البارح وطاوني دار ورفدوني وتقلشت وكليت وشربت وداوني السبيطار la classe وبكيت وداروا لي السيروم ورفدوني الحق وولدوني وعندقوني وسلموا عليا الحق تاع ربي. ومن بعد قعدت نقول بصح قالوا لي الجامعات يخلصوا هنا. قالت لي زيدي رفدي روحك وزيدي رفدي روحك، تحسبي كنت النوم عندك الحبي شوك. قالت لي الجامعات ماشي كاع، الجامعة من الجامعة ولا خلصوا لينا في طريق يخلصوا عليهم، من بعد من الراتب نتاعهم يقلعوا لهم كل مرة شوية. و l'avenir تاع ولادك قالوا لي راها مقضية ومرفوضه. شوفي روحك نتيا، وصح كلامهم صح، سبحانك يا الله رب العالمين ما تخفي عليه خافية. حنا جينا غير البارح، هدي عليك يا ام سهيب ولا كيسمك الله اللي قلتي لي نجي عندك، انا جيت غير البارح ورفدوني. الحق تاع ربي ما فرطوش فيا، الله يكثر خيرهم. كيفاش انت كون تجي ربي يعاود يرفدك ويرفدو ان شاء الله، يرفدك في السما ان شاء الله، في الخير وفي الستر وما تمنيتي انت والسامعين وانا معاكم، قولوا امين. ربي على المليح يدبر، الحمد لله ريحتني. وصح حنا لا، حنا في بلادنا حاشاكم وحاشا قدركم، ماشي كي قال واحد بلادنا زينة، mais مسؤولين الله غالب. حنا اللي خرا ما كاش اللي يدور عليك، ما كان اللي يسقسي عليك، اللي كي قال واحد ما كان يقول لك شا درتي شا ما درتيش. ولادنا ضايعين تالفين مساكين، ما عندهم لا حنين لا رحيم الا من رحم ربك. يا مسكين يسقد روحه ولا والديه يديروا له، يا يهرب روحه، يا كلاه بوبي مسكين مشى في 60 داهية، مرا ولا راجل. mais حنا بلادات الناس قسما بالله. انا جيت غير البارح ورفدوني، كنت حرام. هذا هو الواقع، الله غالب، بغينا نبغوا ولا نكرهوا، صح ولا لا؟ سكتتني وبلعت لي فمي، ما لقيت ما نهضر. ها هو البنات ثلاثة تاعي الزيت عطار كحلو كحلو، درت لكم براد هذا ما على باليش. ها هو البراد، قلت لكم الهدية اللي جاتني، ها هي، ها هي. راح ندير جوج كيسان نزينهم. ها راك شوفي فتاته تاعي قبل نعاود السفه. ايه ما درتش السكر، قالوا جيب السكر الشيلات. صلوا على النبي. هنا درت تاعي السكر، خاصني اللوز مرحوي من بعد اللوز، راني باغية اللوز. ها هو السكر البنات، ندير لاتاي في البراد. نوال اش قالت لي؟ نوال المغربية واسمها فاطمة، نوال المغربية اسمها فاطمة. قولي والله راني ندور على واحدة المغربية قالت لي اسمها فاطمة، يا طفي كون نلقاها نسحقها ايرجو. غادي ندير السكر، ها هو دير زوج. شوفوا السكر هذا يدير في البراد، هذا خير من ديري في الكاس. ها شوفوا البنات، ونحرك هاك. انت ما ديري لا في الكاس لا وصاي، صار الاخر صار. ايه بلادات الناس مقيدينهم عيشتهم البنات، ماشي كيما حنا اللي رانا ضايعين. لينا الله شنو بغيت ندير؟ فكروني الله يفكركم بالشهادة ان شاء الله. جيت ندير شي حاجة يا ودي، جيت ندير شي. ايه فاطمة قلتي لي اسمها، الله يفكرك بالشهادة. نسيا نلقاها طفي كل نلقاها، ربي كاع ما يغبنك، راني محتاجتها. ارجع يا فاطمة اللي عندك ثلاث وليدات مع كرديني، تلاقيتك خاطرك ليلة الحوت، لا راكي في ال live، contactيني في الواتساب. طافي راني نسحقها. ارجو ديك فاطمة. ما لقيتهاش. راكي متاكدة اسمها فاطمة؟ كاش كاع اختي عندي فاطمة في الواتساب، راني غير ندور عليها. إيه لقيتها، والله يعطيك الستر، والله لا لقيتها يا بنيتي، الله يلاقيك بالخير يا بنيتي. لقيتها، روحي يا بنيتي، لا من السما يهود لك يا فاطمة، يا اللي يعطيك الستر. والله لا لقيتها غادي نعيط لها نقول لها نحتاجك ايرش ومن بعد نعيط لك. والله لا لقيتها. اناشات انشات كتبتها فاطمة انشات، ما يصونيش عندها، ما يصونيش. والله لا لقيتها يا اختي بصح portable مبلع. اي فاطمة راني غير ندور عليك يا اختي، والله لا رفدت، ماشي راه نقول رفدت. الله يكبر مقامك ان شاء الله. فاطمة السلام، كراكي والله لاني ندور عليك، ومشات لي اسمك ومشى لي numéro التليفون تاعك، ونسيت شنو سميتك، ها اللي تساك الموت. وقلت لهم في زوج لايفات، قلت لهم ندور على وحده، قول لها ديك تلاقيت معاها والكليله الحوت، وحده قالت سموها فاطمة، دورت عليك لقيتك يا اختي، والله انا محتاجتك، من بعد نعيط لك. ça va؟ ويدك على الله، مسكينه كانت حامله مسكينه وراه خسراته. لاباس، الله يطول لك العمر، عوضك الله خير ان شاء الله، عوضك الله خير والحمد لله. كاع اللي يجيب من عند ربي الحمد لله. ولا لا كاع لاباس، يطول عمرك. راني في ال live واحدة مسكينه الله يعطيها كل خير، فكرتني باسمك، نسيتك تنساك الموت اسمك، واحتاجيتك وقعدت ندور عليك من البارح وانا ندور عليك، قلبي خرجته حتى دروك. قالت لي وحده اسمها فاطمة، الله يعطيها كل خير ان شاء الله، اللي فكرتني باسمك الله يفكرها بالشهادة هي والسامعين. امين، يطول لك العمر ويخلي لك وليداتك ويعوضك على الله ان شاء الله، والله يرزق كل محروم ويرزقك شافي قلبك اختي. سلامة راسك يا حبيبه. هيا دوك نعاود لك فاطمة، راني في ال live، كي نكون وحدي نعاود لك احتاجيتك. الله يعطيك الخير، الله يرحب بك ربي والنبي والخير ان شاء الله، والستر يجيك لدارك انت والسامعين. يسلمك. دوك نعاود لك، دوك نعاود لك، الا ما رقدتيش بكري احتاجيتك. يحفظك، يطول لك العمر، ربي يخلي لك صحتك ان شاء الله. الله يسلمك. لا غير في الخير، غير في الخير، رحم والديك ان شاء الله. انا لا يتقل عليك. شوفي جاو كلامهم من الزيت، الله يزين ايامك. عاودي لهم، عاودي لهم. الله يحفظك وليداتك يا رب. نبغيهم مساكين ما شاء الله، قلبهم زين، والله يزين لك الايام اختي، الله يطول لك العمر ان شاء الله انت والسامعين. الله يزين لك الايام ان شاء الله ويعطيك ما تتمناي. هيا الصحة فاطمة، كثر خيرك ان شاء الله. امين امين حبيبتي امين. السلام عليكم. تماك انا والحبيبه. صح يحبك الله تعالى، شكرا. السلام عليكم. امين. والله يعطيك الخير يا بنيت، يا من البارح وانا ندور عليها. الله يعطيك كل خير، الله يفرحك المخلوقه مولات ال commentaire الزين، الله يزين لك الايام اللي قلتي لي فاطمة، الله ينورها في طريقك انت والسامعين. الله يزين لك الايام يا بنيتي ويعطيك الجنة والستر وما تمنيتي في الدنيا. على اللي فكرتيني الله يفكرك بالشهادة، قولي امين. من البارح واحتاجيتها urgent، تعرفي روح معايا روح، ما قديتش ندوركم. يا